السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض سقف فلات بتيش. يلا بينا نبدا. اول حاجه هنشوفها مع بعض الخامات اللي احنا هنستخدمها في عمل الفلات بالتيش، وبما اننا شغالين في مطبخ فاكيد هنستخدم احمر، وطبعا هيكون احمر كنوف. اللوح متر 20 في 3 متر، عود الاوميجا، عود السي، زاويه، تيش 6 مللي، عصفوره 6 مللي، اكمون 6 مللي، صاموله 6 مللي، مسمار 4 سم، فيشر 6 مللي. اول حاجه بتعملها هتجيب الاتياش بتاعتك وتبدا تقطعها بالشكل ده بالصاروخ على المقاسات المطلوبه، اللي هي مثلا انا عندي مطلوب سقوط 20 سم، فمقطع التيش بتاعي على 25 سم. وبتجيب الصاموله ال6 مللي وبتبدا تربطها في التيش زي كده. بتجيب المتر بتاعك وبتبدا تقيس المقاس المطلوب وبتبدا تقطع التيش بتاعك عادي. بحيث تجمع العدد المطلوب منك، تكون مقطعه ومجهزه ومربط فيه الصواميل زي كده. بعد ما شفنا الخامات اللي هنستخدمها هنبدأ دلوقتي في التنفيذ. أول حاجة هنعملها أثبت الميزان بتاعي. ركبت الميزان بتاعي، ببدأ أحدد السقوط المطلوب. هختار أي جنب من الأربع جوانب وآخد المقاس المطلوب اللي هو 20 سم أو أيا كان السقوط اللي أنت عايزه. بتطلع وتنزل بالميزان بحيث توجه الضوء على المقاس او على العلام اللي انت واخده. ظبطت الميزان على السقوط اللي انت عامله، بتبدأ تعمل علام على كل جنب من الاربع جوانب، وتجيب خيط العلام وبتوصل العلامات ببعضيها، وممكن تجيب الزاوية تحطها على الضوء بتاع الميزان وتثبتها على طول. وبتجيب الزاوية بتاعتك وتبدأ تظبطها على العلام زي كده. خلصنا تركيب الزاوية، هنبدأ نقسم السقف بتاعنا. أنا بالنسبة لي الأوميجا بحطها على كل 40 سم، السي بنحطه على كل 50 سم عشان إحنا شغالين بتيش. الأوميجا عندي هتمشي بالطول، واللوح هيكون العكس، هيمشي بالعرض. هتجيب المتر بتاعك وتبدأ تقيس العرض بتاع السقف وتقسمه على كل 40 سم. مش شرط 40 بالظبط، لو 39 جت ماشي، 38 ماشي، 41 42 ماشي. المهم في رينج ال 40 سم بتقيس السقف بتاعك وبتقسمه على كل 40. قسمت الجنب الاولاني، بقسم الجنب التاني بحيث اقسم الجنبين الاتنين بنفس المقاسات. قسمت طول السقف، ببدا اقسم العرض بتاع السقف، بقيس الجنب بتاعي وبقسمه على كل 50 سم عشان عود السي. قسمنا السقف بتاعنا طول وعرض، هتجيب خيط العلام وتبدا توصل العلامات مع بعضيها. كده السقف بتاعنا اتقسم طول وعرض. كل نقطة تقابل ما بين خط الطول وخط العرض هتعمل فيها فتحة بالهيلتي. الفتحة دي هتكون بالبنطة 8 مللي مش ال6 مللي. هتركب البنطة 8 مللي في الهيلتي وتبدأ تعمل فتحة في كل نقطة تقابل زي كده. وكده السقف بتاعنا يكون خلص تخريم. بص يا فنان، دي بنطة 6 مللي، دي اللي احنا بنخرم بيها دايما الحوائط والاسقف. طيب في حالة ان احنا شغالين بتيش،
بنخرم السقف بالبنطه ال 8 مللي. تمام؟ ليه؟ لان البنطه ال 8 مللي بتكون اتخن من الاكمون ال 6 مللي، وفي نفس الوقت البنطه ال 6 مللي ما بتخشش جوه الاكمون ال 6 مللي لان هم نفس المقاس. بتجيب الصاروخ بتاعك وبتجيب البنطه ال 6 مللي وبتبدا تاكلها او تقل القطر بتاعها على الصاروخ، بحيث البنطه ال 6 مللي اللي انت كلتها القطر بتاعها يقل يوصل ل 4 مللي، بحيث تدخل جوه الاكمون بسهوله زي كده. بعد ما بتاكل السن بتاع البنطة او بتقل القطر بتاعه بحيث يدخل جوه الاكمون بسهولة زي كده. تمام؟ طبعا الاكمون لو بصيت في الظهر بتاعه هتلاقيه متقطع على 4 قطع، بحيث ان الاكمون من جوه فيه طلقة. الطلقة دي لما بتضربها او بتدق عليها بتفتح ال4 ريش دول، بتخليهم يزنقوا في الفتحة من فوق زي كده. طبعا لما دقيت على البنطه من تحت، البنطه وزقت الطلقه، وصلت الطلقه لنهايه الاكمون، فالاكمون اتفتح من فوق زي كده. طبعا القطر بتاعه كبر. هتجيب الهيلت بتاعك وبتركب فيه البنطه ال6 مللي اللي انت قليت القطر بتاعها على الصاروخ، وبتقلب الهيلت بتاعك على مرحله الدق فقط، مش لف او تخريم، لا دق فقط زي كده. هتجيب الاكمون بتاعك زي كده وتلف على السقف كله، كل فتحه بتركب فيها قطعه اكمون زي دي. بتركب الاكمون زي كده وبتديله دقه بسيطه بالشاكوش بحيث يركب كده. بعد ما بتركب الاكمون بتاعك في كل الفتحات اللي احنا عاملينها، بتجيب الهيلتي، بتقلب الهيلتي على نظام الدق فقط مش تخريم، وبتركب البنطه ال6 مللي اللي احنا قلنا القطر بتاعها، بتدخل بالهيلتي بتاعك في قلب الاكمون زي كده وتبدا تشغل عشان يفتح الطلقه للسقف، فالاكمون يفتح يقفش في الفتحه فوق. بعد ما بتضرب كل الطلقات بتاعة الأكمون، بتجيب قطع التيش بتاعك، بتربط في كل واحد صامولة زي كده، وتبدأ تركبه في كل فتحة تيش وتربط زي كده. كده ركبنا كل الاتياش بتاعتنا. بعد ما بتركب التيش بتاعك بتجيب البنسة او الكلابة، بتطلع تمسك التيش من فوق، من فوق خالص، تمسك التيش وتلف بالبنسة او بالكلابة، بتربط عود التيش بتاعك عشان يثبت كويس. هنبدأ دلوقتي نركب اعواد السي مع العصفورة. طبعا عود السي هيركب بالعرض. هتجيب عود السي بتاعك، وطبعا بيكون في شخص تاني واقف جنبك، وتبدأ تجيب العصفورة بتاعتك. العصفورة بتركبها من ظهر السي زي كده، وبترص العصافير بتاعتك عادي كلها. يعني انا عندي مثلا 1 2 3 4 5 6 7، بتركب 7 عصافير زي كده، بحيث تطلع بالعود مره واحده تركبه، وبتطلع بعود السي بتاعك وبتحرك كل عصفوره بتجيبها تحت التيش بالظبط زي كده. ركبت اول فتحه من العصفوره، بتلف الجنب التاني تدخل الفتحه بتاعت العصفوره التانيه في التيش. بتركب عود السي بتاعك بنفس الطريقه. تمام؟ وتبدا تجيب الصواميل ال6 مللي الصغيره، وبتبدا تركب في كل عود تيش صاموله واحده بس. كده كده في صاموله فوق، احنا هنحط صاموله من تحت بس.
وكده ركبنا كل السيهات بالعصافير. هنبدأ دلوقتي ان احنا نوزن الارتفاع بتاع عود السي. اول حاجة هنعملها هنبدأ نظبط الميزان بتاعنا. انا الميزان حطيته مش على مقاس، المهم ان هو يكون ساقط تحت السقف، ايا كان المقاس مش هتفرق. هتجيب المتر بتاعك وتبدا تاخد مقاس من اول زاويه الحيطه لحد ضوء الميزان، بتشوف المقاس ده كام. ايا كان المقاس ده هتزود عليه لفوق سنتي ونص ارتفاع الاوميجا. ارتفاع الاوميجا عندي سنتي ونص. على سبيل المثال المقاس ده 17 سنتي، بتيجي على كل عود سي تطلع وتنزل بعود السي بحيث تظبطه على 18 سنتي ونص، عشان لما تحط عود الاوميجا، عود الاوميجا هتلاقيه بشكل تلقائي مساوي زاويه الحيطه. زي كده بتجيب المتر بتاعك بتحطه عند عود التيش مع السي، وتبدأ تاخد مقاس على 18 ونص. عايز ترفع ترفع، عايز تنزل تنزل، وبتربط الصامولة زي كده. بتربط الصامولة اللي فوق وبتربط الصامولة اللي تحت، بحيث تثبت ارتفاع او سقوط عود السي مع التيش على نفس المستوى ده. وده شكل العصفورة بعد ما بتتربط الصامولة اللي فوق والصامولة اللي تحت. وكده السيهات بتاعتنا كلها اتوزنت. هنبدأ نفصل الميزان. فصلنا الميزان، بتجيب الصاروخ بتاعك او مقص الحديد وبتبدأ تقطع كل الزيادة اللي في الاتياش بحيث ما تسيبش زيادة تحت الصامولة. قطعنا كل الزياده اللي في الاتياش بتاعتنا. هنبدا دلوقتي نركب الاوميجا. بتجيب عود الاوميجا وبتبدا تركبه بالطريقه دي. بدايه عود الاوميجا بتركبه فوق الزاويه، بيتحط من فوق الزاويه، والجنب التاني بتركبه فوق الزاويه بالشكل ده. هبدأ دلوقتي أثبت عود الأوميجا في عود السي. بداية تثبيت الأوميجا في السي، بتثبت العود من بداية الجنب ومن نهاية الجنب. بتثبت حرف عود الأوميجا في حرف الزاوية بمسمار من البداية، وحرف عود الأوميجا في حرف الزاوية بمسمار من نهاية الجنب. بتجيب المسمار التك بتاعك وبتبدأ تثبت حرف عود الأوميجا في حرف السي بمسمار تك زي كده. زي كده بتثبت حرف عود الاوميجا في حرف السي بمسمار، مسمار من اليمين ومسمار من الشمال. نبدأ نركب المدخنة بتاعت المطبخ. كده الاوميج بتاعنا كله ثبت. هنبدأ دلوقتي في مرحلة التجليد.
قفلنا فلات، هنبدا في مرحله المعجون.